السلام عليكم، toujours في ولاية تيارت. اليوم السبت 20 سبتمبر 2025. اليوم تم فتح طريق مدخل كارمان. صحيح. اليوم وعليكم السلام ورحمة الله، لاباس. اليوم انا نشوفوا يعني كان خطورة هنايا في ممر الراجلين. هذا نداء باش يشوفونا، يعني هذه تاع ممر الراجلين بين الطريق والممر الحديدة هذه، هاي كما يقولوا هذه غادي دير خطورة على المركبات. يعني احنا قلنا كاش ما يديروا لها حاجة قدامها باه المركبات يعرفوا باللي كاين ممر راجلين. راك تشوف هنايا قادر في الليل يتحم فيها وتولي خطورة اكثر. الجهة الثانية في تاع ممر الراجلين نفس الشيء، هاي وينه الحديدة هذه، يعني في الوجه تاعها ما كان والو، كون يدوبلي واحد تولي كارثة. هنايا حنا قلنا كاش ما يديروا حاجة قدامها. هاي وينه تاع ممر الراجلين الحديدة هذه، هاي وين. نزيدو نشوفوا محور الدوران، لا راه ليه، ها راه وينه، رانا هنا في محور الدوران. يعني هنايا كاين اربع اتجاهات. كاين الاتجاه الاول يعني كيما تجي من الطريق تاع تيسمسيلت والجزائر العاصمة، يعني تدي وتجيب. وكاين الاتجاه الزوج كيما تروح لل station، ها وينه محطة البنزين تاع مدخل مدينة تيارت. والاتجاه الثالث كاين من وين ما تروح للجامعة، الطريق تاع الجامعة اللي كانت يتمشوا فيها المركبات من قبل. والاتجاه الرابع هذا هو اللي نهضروا عليه، مدخل تاع كارمان. يعني هاكم تشوفوا هنايا الاتجاه اللي هضرنا عليه تاع طريق تيسمسيلت في الجزائر العاصمة، مدخل تاع كارمان، اتجاه منا وين ما تروح الجامعة، اتجاه هذه وين ما تروح لل station، يعني المحطة تاع مدخل مدينة تيارت. هيا هذه هي، والسلام عليكم.